वसल्लम को इस शेर के साथ दावत देता हूँ कि यंतज़िरु अहलुल महफ़िल शरफ़न अज़ीमन मिन वक़्तिन मुतअख़्ख़िरीन, यंतज़िरु अहलुल महफ़िल शरफ़न अज़ीमन मिन वक़्तिन मुतअख़्ख़िरीन, सय्यिदिल अज़ीज़ नहनु जमीअन फ़ी इंतज़ार नसीहतिकी। मौसूफ़ तशरीफ़ लाएं। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुह। इन्नल हम्दुलिल्लाह नहमदुहु व नस्तईनुहु व नस्तगफिरुह व नऊज़ु बिल्लाहि मिन शुरूरि अनफुसिना व मिन सय्यिआति अअमालिना। मन यहदिहिल्लाहु फला मुदिल्ल लहु व मन युद्लिल फला हादिय लहु। وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له. يقول الله تعالى: يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. أما بعد، فمعاشر المسلمين والمسلمات، أوصي نفسي وإياكم بتقوى الله جل وعلا، وأن نقدم لأنفسنا أعمالا تبيض وجوهنا يوم مال ولا بنون إلا من أتى الله بقلب سليم. أيها المسلمون، روى الإمام مسلم رحمه الله عن أبي ذر رضي الله عنه قال: سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول فيما يرويه عن ربه تبارك وتعالى: يا عبادي إني حرمت الظلم على نفسي وجعلته بينكم محرما فلا تظالموا. معاشر المسلمين والمسلمات، لقد حرم الله الظلم على نفسه وأمر عباده بألا يتظالموا وبألا يظلم بعضهم بعضا. وما نراه في هذا الزمان من انتشار الظلم بين أوساط المسلمين لهو والله شيء يدمي القلب ويدمي العين. فلقد انتشر الظلم في هذا الزمان وأصبحنا نراه في كل مكان. انتشر الظلم في بيوتنا، فكم من أب يظلم أولاده وأهله ومن يعول. انتشر الظلم بين الجيران، كم من جار يظلم جاره ويؤذيه في عرضه ويأخذ من حقه ويقتطع من أرضه. انتشر الظلم في محاكمنا، كم من رجل يحكم عليه ظلما ويشهد عليه زورا ويدخل في السجن قهرا وليس له من ناصر إلا الله، ناصر المستضعفين. ولا تحسبن الله غافلا عما يعمل الظالمون، إنما يؤخرهم ليوم تشخص فيه الأبصار. ومع هذا الظلم الذي نعيشه وتعيشه الأمة الإسلامية، فقد جعل الله للظالم والمظلوم يوما يأخذ كل واحد مظلمته ممن ظلمه. نعم والله سيقيم الله عدله ويؤتي كل ذي حق حقه ولا يظلم ربك أحدا. حتى إن البهيمة ستغتص من أختها التي نطحتها وكسرت قرنها، أو استقوت على أختها التي بلا قرون فنطحتها. كما روى الإمام مسلم رحمه الله عن أبي هريرة رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: لتؤدن الحقوق إلى أهلها يوم القيامة، حتى إنه ليقاد للشاة الجلجاء من الشاة القرناء. أمة الإسلام، لقد حذرنا نبينا صلى الله عليه وسلم من الظلم وأن يظلم بعضهم بعضا. فقد روى الإمام مسلم رحمه الله عن جابر بن عبد الله رضي الله عنهما قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: اتقوا الظلم فإن الظلم ظلمات يوم
القيامة. وقال رسولنا الكريم صلى الله عليه وسلم وهو يودع أمته في حجة الوداع كما روى البخاري رحمه الله: ألا إن الله حرم عليكم دماءكم وأموالكم كحرمة يومكم هذا في بلدكم هذا في شهركم هذا، ألا هل بلغ؟ قالوا نعم. قال: اللهم اشهد، اللهم اشهد ثلاثة: ويلكم أو ويحكم، اصبر على الظلم ولا تبتئس، اصبر على الظلم ولا تبتئس، فالظلم مردود على الظالم، وكل إلى الله مظلوما فما ربي عن الظالم بالنائم. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.